مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير، صحة رمضانكم. عاودنا ولينا لكم كالعادة في les cook shows في les hypermarchés. اليوم رانا و pendant كاع رمضان ان شاء الله في l'Hyper City تاع وهران. ها الشونطيو شوفوا غير حطه خويا garde corps اولاتي بينا. en tous les cas راح نديروا معاكم 30 jours des recettes faciles massives. وشنو لازم نلقاو toujours الواحد اللي يخدم معنا la recette parce que ما نخدموهاش وحدنا. نبيل حبيبي راك جايبها، غير حوس معايا، الدوخاي دايرة حاله premier jour. اوه l'artiste، ها بدينا رمضان مسقم. واش راكي l'artiste؟ لاباس. صحة رمضانك. سلمك. يا سيدي. شيف امين، مرحبا بك. واش راكي ديري هنا؟ انا راني في بلادي. لا احنا ولفناك في الجزائر، هاو كيفاش نجي نلقاوك لهنايا. واش راكي؟ راكي في بلادك؟ oui. ça fait plaisir. يسلمك. تما رمضان l'ambiance oui، تاع الغرب، الحريره. ça fait plaisir. ونتي يعني ناشطة premier jour، انا تعرفي راني نحس روحي ما يطبعوا فيا. لا لا ça va. ça va تشدي لاباس الحمد لله. هو واحد ديري حريره. حريره وهرانيه. اليوم رايحين حنا نخدموا هنا في l'Hyper City، رانا 30 jours لهنايا. d'accord. حنا ماناش رايحين غير لا كتبونا في ال registre commerce، قال حنا نسالو ثاني. مرحبا بكم. نديروا دائما une recette ليها في الكوزينة، ودائما عندنا un client ولا une cliente نجو ندوهم يديروا معانا. اليوم انت راح تشرفينا في الكوزينة ال premier jour، دبري راسك ما تقولي ليش لا لا. هكذا ما نزابيش انا في الليل، sinon نزابي في الليل الفيلم، انا تفهموا. انت طيب. انا وياك. انا نتبعك. ها انت واعرة في الكوزينة ثاني، عادي على بالي انايا، عادي ما تكسريش راسك. artiste انتيا، واحد artiste دائما يريقليها مليح. شوية منين داك. فيها تجي معايا. هيا نتكلوا على ربي، هيا نتكلوا على ربي. وانتم يا ناس الخير بقاو معانا، كوزينه راح تكون هبال اليوم premier jour مع grande artiste، une diva في la comédie algérienne، c'est une artiste اللي هي ملكه. بقاو معانا تشبعوا اليوم. شوية كيفاش راكي مع رمضان؟ عادي. normal. normal. صحة وجابك صباح ربي. تحبي الكوزينة سو؟ نحب نطيب على البكري صباح. حريره غير بالعقل، طيب غير بالعقل. donc نروحوا la recette نتاعنا. قلنا نديروا طاجين تاع المرقاز. مرقاز. alors المرقاز هذا تاع l'Hyper City اللي يخدموه هنايا في la boucherie تاعهم، اللي نحيوهم les bouchers راهم في القمه. عندنا les ingrédients باينين، عندنا طاجين المرقاز فيه لست اشخاص، 4 الى 6 اشخاص، كانوا ياكلوا مليح 4، الى كانوا ياكلوا شوية شوية 6. donc عندنا كيلو تاع مرقاز، عندنا حوالي 400 غرام تاع les champignons، les champignons frais، ça veut dire ils sont cueillis، ويحطوهم هنا في les étalages لهنا في Hyper City ويبيعوه. الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي الثوم. الثوم كاين زوج مراحل، وهذا هي يعني دي l'astuce تاع l'émission هذه اللي رايحين نخدموها. الثوم كاين وين نحلوها كيما راكي تشوفي un germe لهنايا. هاد le germe نقدروا نحيوه بهاد الطريقة هذه. voilà كيما راهوك نحيوه. هذا هو اللي يمد les mauvaises odeurs في الفم ويمد الحريق في الفم ايضا. donc كي تنحي هكذا le germe تاعك تخرجيه كيما راهوك، تقدري تاشيه. لو كان ما يقعد فيه le germe، لو كانت تاشيه يولي تولي عندك الرائحة، il devient indigeste، يدير لك الحريق، يعطيك رائحة اللي ما تحمليهاش انتيا. donc toujours تنحي له le germe. dans le cas contraire وين انتيا ما كيش حابة تنحي le germe، donc ما تاشيهش يعني ما ترحيهش، وديري له بهاد الطريقة هادية carrément، ديريه tu l'écrases. كي تكرازيه les tiges ما يكونوش مقطعين، donc هادوك les aigreurs و l'acidité ما تخرجش. عندنا في الوصفة تاعنا قلنا عندنا كيلو نتاع المرقاز، عندنا حوالي 350 او 300 غرام تاع les champignons، عندنا صلصه طماطم مرحيه نقدروا نعطروها بالكزبر او ب le thym كيما نقولوا له الزعتره، ال laurier اللي هو الرند، comme نقدروا نحطوها غير بالثوم ونديروا لها الحشاوش، c'est les goûts كيما يحب الانسان. لكن l'épice اللي يجي فيها هو الكمون. كمون نديروا لها الكمون، دائما نديروا شوية كمون. برك ملاحظة صغيرة، انت قلت بالقزبر. Parce que رانا في الغرب الجزائري نقولوا القزبر اللي هو الحشيش. الحشيش. D'accord. Voilà الحشيش. حاكمه deux centimètres، حاكمه تاع الغرب وحاكمه تاع لازم. الوسط، لازم. الدبشه في الشرق. الدبشة. نحيو بالمناسبة كل الجزائريين. Bien sûr لازم، وخاصة هاي لازم، وكيف ما تجبديش ولا. Donc عندنا le paprika ولا هو فلفل احمر حلو. D'accord. Déshydraté ومرحي. عندنا aussi الملح اللي نديروه عادي. Alors نحكمو المقله ولا la sauteuse. نحطوها فوق النار carrément، نخلوها تسخن. الحاجة الاولى اللي نديرو الزيت، زيت هايلة هديه. العافيه. Oui، زيت عافية هايله. علاش هايله؟ لانه elle contient pas d'huile de palme اللي هو il est très dangereux pour la santé. الناس بزاف ما على بالهمش. نديرو légèrement زيت عافية مخدومة à base de maïs et le soja. Donc هاد les deux produits هادوما c'est des produits qui sont bénéfiques pour le corps، يعني ما يضروش le corps لانه ما فيهمش l'huile de palme. وين تكون l'huile de palme كارثة للصحة تاع الانسان. Donc هادوما اللي كي تشوفي فيهم تسمعي بهم les morts subites، les arrêts cardiaques، les AVC، هادو ناتجين من هاد النوع من الزيوت. عافية c'est une huile qui est مليحة les saine، مليحة للصحه، تقدري تخدمي بها، تفهمين؟ خوفتني en plus. ما تخافيش. كيفاش قال حسن طير الله يرحمه. الله يرحمه. قال زكية ما تخافيش انا كاع خايفين هكذاك. الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. Donc هنايا نحكمو نحطو توم. توم، نخليوها تتقلى légèrement légèrement. نعطيك une astuce واحدة اخرى. كي تخدمي بالمرقاز، المرقاز on a tendance كي نشريوه عند les boucheries يكون مخدوم فيه مادة دسمه. Alors كي نحطوه فوق النار واش يصرالو؟ يصغار. D'accord. يتكمش. Jamais نحطوه directement sur feu vif. واش نديرو؟ دائما نحطو الصلصه. ونحطوه فوق الصلصه لانه ما لازمش يتقلى ولا تمتم يطيب. Donc نخلوه في الصلصه ونغلقوا عليه ونخليوه يطيب بعقله. بعقله يطيب وما يصغرناش، يقعد حاكم toujours la forme. D'accord، هذه ما على باليش بها. هنا نحكموا les champignons تاوعنا، نقطعوهم بهذه الكيفية. D'accord. Pas plus. Voilà. والثوم؟ الثوم انا حطيناه يتقلى، حركي شوية. Voilà. هنا نجيك نحطو carrément les champignons. Les champignons تاعنا، ودوك تشوفي تمتم يرفدوا، يحكموا الزيت هذيك، يابسوربيوها و يبداو يطراو. Voilà نزيدو شوية زيت parce que تمتم يابسوربيو. Voilà ونخلوهم يتقلاو. يتقلاو بعقلهم. À petit feu؟ À feu moyen ولا à feu normal ما كاش مشكل. نغطيوها هنا légèrement ونجيبو الصلصه. صلصه نحطوها de côté. حاجة واحدة اخرى ندير، عطيني le bouquet تاع الحشيش والنعناع. الحشيش والنعناع. On en aura besoin باش نمدو نكهة للصلصه تاعنا. نزيدو نحكمو شوية نعناع. Voilà وهنا هذه انا ما نعرفش نديرها. سهلة. ماشي سهلة. Non. Voilà حاجة واحدة اخرى لازم تعرفيها. سمعيني مليح اختي مليكة. Jamais تكتري كي تكوني تقطعي في الدار الحشيش. Jamais تقطعي بزاف، يعني تيتيليزي المادة اللي هي ال inox. تيتيليزيه مع حاجة اللي فيها اللي يخضر، لانه تكون عملية اكسده. S'oxyde rapidement parce que فيه les alumines وفيه le chrome. Donc il est contre-indiqué مع حاجة اللي تكون فيها اللي يخضر. Donc ما لازمش تخلطي فيه بزاف لانه يكحل لك من بعد يباغ كاع. صح. Voilà شوفي كيفاش تمتم au temps réel. شوف كيفاش بدا، il a commencé à devenir molle، يعني بدات ي absorber الزيوت تاعنا. هنا نزيدو الصلصه. ستار. voilà، شدي عليا اختي. oui. voilà. الله الله. هنا نغلقو ونقصو للنار. On prend la merguez تاعنا. تحطها داخل. On prend paprika et cumin، يعني هو الفلفل حلو احمر مرحي والكمون. نحطوه، نقصو شوية للنار، نديرو الملح déjà. ونزيدو الكمون légèrement. يحب الكمون هاد le plat هذا، يحب بزاف الكمون. هنا نزيدو شوية كمون. نزيدو paprika. La même quantité تاع الكمون نديروهم فيها ال paprika، parce que déjà الصلصه تاعنا راهي حمراء، donc on aura pas besoin بزاف، ما يكونش عندنا بزاف. ونحكموا المرقاس تاعنا ونحطوه carrément كيما راهوك، والمرقاز يطلق الماء مليكة باش تعرفي. oui. voilà. وهنا نخليوه هكذا بالعقل يطيب بعقلو. وفي la fin باش تعرفوا يا ناس الخير، في اخر المطاف راح نكسروا عليه البيض. d'accord. في الاخر كاع نكسروا عليه البيض ونحطوه من الفوق، نغطيوه ونخليوه يطيب غير ب la vapeur. Et ça se sert comme ça، يعني في وقت الاذان ça se sert. نزيدو الحشيش، نزيدو الحشيش من الفوق. نقدروا نديروا كمية دوكا وكمية نخلوها ومن بعد نديروا كمية دوكا خلوها نشبحوا بها، نتوما تحبوا تشبحوا بزاف يا اخي. oui. وكمية نحطوها دوكا déjà pour donner de la saveur. هكذا خلوها نغلقوا عليها وكمية خلوها. نروحوا ن débarrasser ونعاودوا نولوا لهم. Alors يا ناس الخير بقاو معنا، نروحوا انا و l'artiste تاعنا ن débarrasser et on finalise le plat. ما تزغدوش. حاجة وحده نصيحة نمدها ليا وليكم نمدها المشاهدين تاوعنا، انه الفطر ولا les champignons jamais تغسلوهم، jamais تخبوهم في الفريغو. ما يتخبوش في الفريغو وما يتغسلوش. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير مع la diva تاعنا مليكة اللي تحبوها بزاف. C'est une grande actrice و artiste وحنينه، جوز بلي تلعب حنينه بزاف. La majorité تاع اللي لعبتي كنت فيلم زعما واعرة هكذا وقستيها مليح. كاين اللي ما حبوش قالوا لي non non ما تخرجش عليك. انا نقول لك دوكا ما تخرجش عليك. تخرج. حاجة اللي ما على بالكش بها انت، انا نتبع les films تاعك مليار. يلا هيا هيا دريسي. والله شاف ما تحشمنيش. علاش يا شاف؟ انا من بعد ناكل ندوق. الذوق برك حتى يأذن. والريحه راهي تشهي. حتى يأذن شاف. الله بسم الله. Voilà. اها. Voilà. هذيك الريحة عيبكم تهبل تشهي. الله الله. C'est bon؟ سيدي هذيك. سيدي. Voilà. Excellent. Excellent. Artiste تاع تحط كدا. Alors حنايا واش ن demander لها يا ناس الخير؟ انا نقول لكم ضموا صوتكم ليا. انت رمضان كي هنا دوري، واش راح ديري في الدار؟ فهميني. واش ندير في الدار؟ À part تخدمي ما تخدميش، قاعدة في رمضان تريحي. Congé. Oui. هاد تجي تفوتيه معانا. صح. تجي والله غير راني نهضر sérieux، والله غير راني نهضر من نيتي. تجي تجوزي معانا رمضان، نجوزوه كيف كيف، نضحكوا ونجيبوا دائما كاش client ولا cliente نخدموا معاهم. خلاص. Parce que علاش دوك نفهمك، ça fait un énorme plaisir والله من قلبي. Merci beaucoup pour l'invitation. Eh ben c'est pas une invitation, c'est devenu chez toi. Mais خلاص راكي مولات الكوزينة. شكرا. Alors on va faire des ravages هذا رمضان. وانتم يا ناس الخير نقول لكم يعطيكم الف صحة. تقدري les vœux تاعك وراكي اليوم invitée. Oui نقول لكم صحة فطوركم. ونتلاقاو الغد من ذاك. voilà، هكذا. إن شاء الله. تعجبيني. هاي عطاتكم la réponse. نتوما يا ناس الخير بقاو معنا، ناس وهران كاع نحبكم بزاف. حاجة ما تنساش تدعينا بالخير. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وغدوه ان شاء الله. سلام.